هذا الشاعر يمتلك حسا خاصا به، عاش بقلب الجنوب وروح الموصل الحدباء الشامخة الأليمة المفرحة الميتة العدل. هذا الشاعر الذي سنستقبله ونحتفي به مرة أخرى، القرغولي عمر. سيداتي آنساتي سادتي، أنا تاج فوق هامات العرب، أنا الموصل نخلة أم عيسى المسيح كانت من تهزها يتساقط رطب. سيداتي آنساتي سادتي، أنا تاج فوق هامات العرب، أنا الموصل نخلة أم عيسى المسيح كانت من تهزها يتساقط رطب. أنا للرب ما أقولا عندي يا رب مصيبة، أنا أقولا للمصيبة يا مصيبة عند رب. أرد أقولا، أرد أسولف أنا ما فوق السطور، وأرد أقولا للشتمني وبي سب، أنت أصلا أصلك مطبطب عليه. أرد أسولف أنا ما فوق السطور، وارد اقول ليش شتمني وبي سب، انت اصلا اصلك مطبطب عليه، وانت تعرف انا شقصد بالمطب. لا تسوي بروحك تطفين عود، لا تسوي بروحك تطفين عود وانت بيدك ماي وبقلبك حطب. وياي لا تلعب ابد دور اللقاح، انت عارفه منين ما قلبك جرب اتخسى. يا اخي لا تصفقون رحمه لسامراء، عندي جروح اريد انقلها ما اريد تصفيق. سيداتي آنساتي سادتي، أنا تاج فوق هامات العرب، أنا الموصل نخلة أم عيسى المسيح كانت من تهزها يتساقط رطب. أنا للرب ما أقولا عندي يا ربي مصيبة، أنا أقولا للمصيبة يا مصيبة عندي رب. أرد أسولف أنا ما فوق السطور، وأرد أقولا ليش شتمني وبي سب، انت اصلا اصلك مطبطب عليه، وانت تعرف انا شقصد بالمطب. لا تسوي بروحك تطفين عود وانت بيدك ماي وبقلبك حطب. وياي لا تلعب ابد دور اللقاح، انت عارفه منين ما قلبك جرب. اتخسى مو انا اللي اجاهد بالنكاح، انا بنت الاعرق واشرف نسب. انا قلت لك لا تسوي بروحك تطفين عود وانت بيدك ماي وبقلبك حطب. وياي لا تلعب ابد دور اللقاح، انت عارفه منين ما قلبك جرب. اتخسى مو انا اللي اجاهد بالنكاح، انا بنت الاعرق واشرف نسب. انا قزلة حنة ورويحة حلال، انا المنبع للشرف وانا المصب. انا اصفيت العباء لون السواد، انا بس الله الوحيد ببيتي طب. أنا بنت أنا أطفيت العباء لون السواد، أنا بس الله الوحيد ببيتي طب. أنا بنت القل هو الله أحد، أنا مو بنت الطرب طب والطرب، أنا الموصل. أنا خية كربلاء، أنا الموصل، أنا خية كربلاء. تراب يرهم بالصلاة ينحط ترب، أنا متربية على إيد أم البنين. أنا علمت الأدب معنى الأدب، بي شمة وريحة من هور الجنوب، وسألوني وجاوبتهم على السبب. أنا قلت لهم شنو كان غير أخوي، احنا من نفس الثدي ومن نفس الأب، أنا وتشاول لعد كلش خوات أقرب احنا من القلايد على الرقب. شمة وريحة من هور الجنوب، وسألوني وجاوبتهم على السبب. أنا قلت لهم شنو كان غير أخوي، احنا من نفس الثدي ومن نفس الأب، أنا وتشاول لعد كلش خوات أقرب احنا من القلايد على الرقب. يا عرب رحمة لمحمد كافعات. جفوني شركم كافي هد حيل التعب. اتورطت صرت انا بنتك يا عراق، دمي ليش انا بشرحهم مستحب، دورتهم ما شفت.